السلطات الامنية بخصوص كوكو القرش، والله غير يعطيكم الصحه. وتحياتي لكم وحياكم الله، même الشعب الجزائري يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم كي درتوا حملة على كوكو القرش والسلطات تحركوا معاه وداوه. اي علاش ما نعاودوش نقلعوا الكوثر وعلال؟ ام عندنا les vidéos تاعها كذلك تحرض على الشذوذ وتمارس الشذوذ امام العلن وامام الملأ، في الشارع، في اليوتيوب، في التيك توك، في الفيسبوك. هم عندنا les vidéos تاعها كاع. علاش ماشي السلطات الامنيه؟ يا الشعب الجزائري، نوضوا كاع، الكوثر وعلال، كوثر وعلال تتحاسب، تتحاسب، تتحاسب. تشوف معاها الدوله. الدولة كي تشوف الشعب ناض، الانسان ولا الانسانة فاسقه او فاسق، ولا غير تتحرك. هام les vidéos تاع كوثر هنا تبوس في الطفلة وتعنق فيها وحاطه الشراب. على بالكم شحال من وحده قوينه، او عفوا، على بالكم شحال من طفله في الجزائر mineure ولات قوينه على جال كوثر ولا ما على بالكمش؟ المئات والالاف، حتى لا اقول الملايين. ما شفنا والو يا الشعب الجزائري. ايه، كوكو القرش قلعتولو، صحاب les pages قلعتولو، المؤثرين قلعتولو، السلطات شافت معاه. هايا نزيدو نقلعو الكوثر. علاش كوكو القرش راح للحبس وكوثر لا لا؟ كوثر ثاني عندها les vidéos تاع ex. ايه، كوثر ثانية يتحرض على الشذوذ. عندي ثقة فيكم. هذا الفيديو، الشعب الجزائري، أطالب منكم قاع تبارطاجوه، قاع تبارطاجوه وديروا هاشتاغ كلنا ضد الشذوذ في الجزائر، soit الشذوذ تاع النساء، soit الشذوذ تاع الرجال. اللي ربي خلقهم نساء حبوا هما يولوا رجال، واللي ربي خلقهم رجال وهما حبوا يولوا نساء. نحن ضد الشذوذ على الكل في الجزائر، ماشي على فلان وفلانه. لا لا، ما تخيروش العباد. احنا جزيريين رجال، والله العلي العظيم غير ولاو يعايرونا بيهم هذو الناس خارج البلاد، ولاو يضحكوا علينا على جال هذه كوثر وكوكو وقرش وكاع. هاي نقلعوا الكوثر خوتي، كلنا ضد كوثر وضد الشذوذ تاعها هذا في الجزائر. عندي ثقة فيكم، كاع بارطاجوا هذا ال live، واصحاب الصفحات كاع قلعوا. انا عندي زوج صفحات ولا ثلاثة راح نقلع. عندي la chaîne في اليوتيوب، الفيديو هذا يتحط فيها. عندي صفحات في الفيسبوك، الفيديو هذا يتحط في الفيسبوك ويزيد يتحط في التيك توك. عندي ثقة فيكم. ايا كاع نقلعوا الكوثر باش الدولة تتحرك معاها. سلام وتحيا الجزائر اللي ماتوا على جالها الرجال.